إبراهيم الصوت يا إبراهيم اسمه كيف طبعا حاجة عظيمة حاجة عظيمة جدا. نفس عليك الله مولانا الله. صلى على النبي. الله ايوه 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 هذه
اللهم صل على النبي، اللهم صل على النبي. الله يفتح عليك كده القرآن كده يا مولانا. الله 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 الله. اللهم صل على النبي. نعم. ايوه المناسبات دي يا عم الشيخ. اللهم صل على النبي. الله اللهم صل على النبي. الله يوفقك. الله اللهم صل على النبي. الله مولانا الله ما يفتح عليك عشان الشعراء. سلام. ايه الله اكبر. الله اللهم صل على النبي.
الله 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 يا مولانا الله. اللهم صل على النبي. والله زمان يا مولانا. والله زمان يا مولانا الحي. ايوه مش حد. ايوه يا سلام. اللهم صل على النبي. يا فتنه. اللهم صل على النبي. الله الله. صلى على النبي. الله